Hello everyone, I hope you are fine. Back to tenses review. In today's lesson we are going to revise or review present continuous. مرحبا بكم من جديد في مراجعة ديال التنسز، يعني الأزمنة اللي عندكم في الامتحان الوطني. غنتوقف اليوم عند الحاضر البسيط هو present continuous. كيفاش كنديروا الفورم ولا كيفاش كنركبوا كنصيغوا present continuous. اكيد نتوما كتعرفوا باللي في الانجليزيه عندنا ثلاثه ديال الانواع ديال الجمل. الجمله اما تكون affirmative اللي هي ايجاب، او النفي اللي هو النيجاتيف، او interrogative or question اللي هو السؤال. يعني هادو هما ثلاثه الانواع الجمل اللي عندنا في الانجليزيه. كيفاش كنركبوا present continuous في affirmative؟ كيفاش كنصيغوه؟ اول شيء هي بهذه الطريقه، هو انا كنديروا ضمائر الفاعل هو الاول، ونجيبوا هذا الفعل هذا ديجا هضرنا عليه اللي هو verb to be present simple، ونجيبوا الفعل ونزيدوا لي ing. مثلا كنقولوا I am working، انا اشتغل، انا اعمل. he is working، هو يعمل يشتغل. she is working، هي تعمل او تشتغل. it's working or it is working، هو أو هي لغير العاقل. هذا شي حاجة، مثلا التليفون، التلفازة، البي سي etc. it's working. you are working، أنت تشتغل الآن. we are working، نحن نعمل نشتغل. they are working. فكما كتشوفوا verb to be هنا خدمنا am is معها ثلاثة، are معها ثلاثة. so present continuous هو الفاعل subject plus verb to be present simple plus verb plus ing. إذا هذه الطريقة باش كتخدم مع أي فعل كيف ما بغى يكون في الإنجليزية. إلا بغيتي تصرفوا في المضارع المستمر، يعني في الحاضر المستمر. إلا بغيتي تنفي، إلا بغيت دير نفي، مثلا أنا ما خدامش دابا، لا أشتغل الآن، باختصار كتاخذ هذا الفعل verb to be وكتزيد ليه not هنا باختصار بكل بساطة. so we say I am not working، he is not working، she is not working، it is not working، you are not working، we are not working، they are not working. ممكن تختصر verb to هنا بالطريقة اللي هضرنا عليه في الفيديو السابق اللي فاش شرحنا verb to be in present simple. So you can say I'm not, he's not, okay, or she's not, we aren't or we're not, etc. إلا بغينا نديرو السؤال we say كنبداو هنا بهذا الفعل هذا، okay, verb to be. we start with verb to be. am I working، عاد نجيبو الفاعل، عاد الفعل زائد ing. am I working، is he working، is she working، is it working، are you working، are we working، are they working. إذن هادو هما ثلاثة الأنواع الجمل اللي عندنا في الإنجليزية. و present continuous باختصار كنديروه بهذه الطريقة. الآن إمتى كنستعملوا present continuous؟ present continuous كنستعملوا في جوج الحالات. الحالة الأولى كما كتشوفوا هنا عندنا هذا past اللي هو الماضي، الآن now، وهذا future اللي هو المستقبل. فاستعماله مثلا إلا شفنا هنا مثلا أنا كنتفرج في التلفازة دابا الآن حاليا، ولكن أنا بديت كنتفرج في التلفازة مع 8، وأنا الآن في هذه الوقيته هذه إلا بغيت نقول كنتفرج في التلفازة دابا غادي نقول I am watching TV. إلا شفنا هذا المثال اللي هنا أحمد، أن أحمد وأمين في حوار قصير وبسيط بيناتهم، قال لي أحمد What are you doing؟ ماذا تفعل؟ What are you doing؟ أمين قال لي I am watching a video، أنا كنتفرج في واحد الفيديو. إذا شنو دار؟ I am watching، يعني الآن أنا كنتفرج في واحد الفيديو. so present continuous خدمناه هنا باش نهضروا على واحد الأكشن ولا واحد الفعل، واحد الحدث that's taking place right now or that's happening at this moment, at the moment of speaking. يعني باش يهضرنا على واحد الحدث اللي كيوقع دابا في هذه الوقيته فاش كنهضر، في هذه الوقيته فاش كنهضر. الاستعمال الثاني اللي هو ملي كنبغي نهضر نبريباري لواحد الحاجه نديرها في المستقبل، يعني موجد راسي
كندير حتى present continuous. كيفاش كندير؟ بحال هذا المثال هنا، أنا الآن وبغيت نقول مثلا الاثنين الجاي اللي هو مانداي أنا مسافر، ولا فلان مسافر الاثنين الجاي اللي هو هذا future. كما كتشوف هنا كنقولوا مثلا علي is traveling يسافر next Monday. علي is traveling next Monday. إذا هذا هو present continuous باختصار. بغيتي دير affirmative كتبع هذه الطريقة، بغيتي دير النفي كتبع هذه الطريقة، وإلا بغيتي تسول ولا interrogative or question you use this form. اوكي. وقلنا present continuous كنديروه يا اما في واحد الحدث اللي كيوقع دابا ولا حوالي دابا around now، ولا في واحد الحدث اللي غادي يوقع في المستقبل وديجا انت بريباري ليه وموجد ليه باش ديرو هنا. اذا باختصار هذا هو present continuous. بقي شيء لا بد منه لإنهاء الحديث عن present continuous والماضي عفوا الحاضر المستمر وليس الماضي، الحاضر المستمر. النقطة الأولى هي spelling. يعني كاين بعض القواعد ديال التهجئة في الكتاب ملي كنكتبوا الكونتينيوس، ملي كنبغيو نزيدوا ing للفعل. القاعدة الأولى إلا كاين في الآخر ديال الفعل e بحال هكا، ما كنحيدوا هاد e ونزيدوا له ing بحال هذا الفعل write يكتب writing، make يجعل يصنع making كنحيدوا هاد e at the end. القاعدة الثانية ملي كيكون في الآخر ديال الفعل ie كنبدلوه نديرو فيه y ing. مثلا die يموت، lie يكذب، tie يربط شيئا. إذا أردنا أن نضيف له ing نكتب y نزيد له y d dying lying tying. القاعدة الثالثة عندما يكون الفعل مكون من مقطع واحد وفي آخر الفعل حرف صامت، تحدثنا عن الحروف الصامتة، وقبله حرف متحرك. الحروف المتحركة هي فقط 5 اللي هي A E I O and U. إذن هذه تسمى بالحروف المتحركة. بقية الحروف تسمى بالحروف الصامتة. فإذا كان الفعل منتهي بحرف صامت وقبله حرف متحرك واحد ونريد أن نضيف له ing، ماذا نفعل؟ نضاعف with double the consonant كما ترون هنا. run نضاعف الحرف الأخير فنقول running يجري. stop stopping. إذن هذه القواعد الثلاثة، هذه الأمور الثلاثة لابد أن تأخذوها بالحسبان عندما تريدون أن تضيفوا ing للفعل. النقطة الثانية هي تسمى بالتايم اكسبريشن. بعض العبارات وبعض الكلمات التي تستعمل مع present continuous الحاضر البسيط، أو بعض في الامتحان ممكن أن تعينك هذه الوسائل، هذه الأدوات على معرفة الزمن الذي ينبغي أن تستعمله. فمن بعض العبارات الكلمات المستعملة مع الحاضر المستمر هي now يعني الآن، at the moment في هذه اللحظة، today اليوم، next Monday next week etc إلى آخره. فهذه هاتان النقطتان لابد أن تأخذهم بالحسبان عندما تريدون تصرفوا الفعل في الحاضر المستمر وتريدون أن تضيفوا ing إلى الفعل. وبهذا أنهي الحديث عن الحاضر المستمر، وأضرب لكم موعدا إن شاء الله في الماضي المستمر. Thank you for watching. See you next time. Goodbye.